الناس سامعيني؟ اخبارنا ايه يا جماعة؟ بقالنا حوالي اسبوعين ما التقيناش، ولو ان كانوا اسبوعين بصراحة يعني زحمة، احداثهم كانت كتيرة زيادة عن اللازم يعني. كله تمام، كلكم كويسين. معلش الناس اللي داخلين باسم جست من فضلكم تغيروا اساميكم. في حوالي 8 أو 9 داخلين باسم جست، يا ريت نغير اسامينا بعد اذنكم. آه، عشان نقدر نتواصل بعد كده، لاني لما هعمل شير السكرين بتاعتي مش هتقدروا تغيروا اساميكم. فمن فضلكم من فوق على البار الرمادي اللي فوق في جزء لونه اورنج كده، ممكن نغير اسمنا منه ونعمل انتر. هتلاقوا مكتوب كلمة جيست ونعمل انتر عشان نغير اسمنا، نكتب اسمنا ونغير. يعني ويفضل طبعا انه يكون اسم بالانجلش. برضو لسه في ناس كتير ما غيرتش اساميها. المهم ايه الاخبار؟ في اي اسئلة من اللي فات، او اي حد جرب اي حاجة محتاج يستفسر عنها؟ واضح ان انتوا يعني ما جربتوش في الفترة دي اي حاجة والناس يعني خدتها اجازة بجد. احباط، اه exactly. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. anyway احنا يعني بغض النظر عن اي حاجة والمود السيء اللي ممكن يكون اغلبنا فيه، احنا يعني we have to continue. لازم كل واحد يكون حاطط قدامه هدف بغض النظر عن الظروف المحيطة بينا. انا واحدة من الناس اللي كنت وصلت لمرحلة ان انا ما كنتش عايزة حتى اشتغل يعني. وبعدين وقفت مع نفسي قلت لا، مش هينفع. يعني مش هينفع اليأس يسيطر علينا، ومش هينفع ان احنا نستسلم. احنا لازم كل واحد جواه يبقى اقوى من اي حدث عجيب مر بينا. لازم كل واحد فينا يبقى عايز يستثمر في نفسه. لازم يعني نقرر كده ان كل واحد يستثمر في في نفسه وفي ولاده، علشان البلد دي تكبر. ومهما حصل من أحداث غريبة، في الآخر آم، قوتنا هي اللي هتنتصر، قوتنا على نفسنا، وقوتنا على بولادنا وبثقتنا بنفسنا، وبثقتنا بان احنا ممكن نغير للأحسن. فمهما كانت الأحداث محبطة، فياريت يعني كل واحد يخرج من الإحباطات بتاعته و we have to go on. يعني مش هفسر أكتر من كده يعني. ف we have to go on whatever كانت هتحصل ايه في الآخر. بغض النظر عن وصلنا لغاية فين في الآخر، we have to go on. ما ينفعش نقف. خلاص احنا كل واحد بدأ طريق. ملتقى الدارين دي بدأت بعد الثورة علشان احنا عايزين نتغير. يعني حتى لو ما سمحولناش بتغيير ميجر، احنا هنغير نفسنا. ف... فياريت محدش يحبط، محدش يكتئب، محدش يقول يعني كانت ثورة وراحت. لا، احنا ثورتنا على نفسنا، ثورتنا على الكسل وعلى ان احنا مش هنعرف نعمل حاجة، وان احنا مش هنتقدم. لا، يعني we have to go on. يعني يا ريت الناس تحط ده في دماغها يعني. anyway الحمد لله على كل حال، وربنا ان شاء الله مش هيكتب لنا حاجة وحشة، ونبدأ نشتغل بقى وناخدها جد تاني. طيب. احنا كنا بنتكلم الفترة اللي فاتت قبل البريك اللي خدناه. آه، كنا شغالين في الماتيريال.
الله. السلام عليكم دار قوم مؤمنين. اللهم امين يا رب، واجعلنا من القوم المؤمنين، المؤمنين بقلوبهم يعني. المهم مش كلام. هنكمل مع بعض في الماتيريال. احنا آه اخدنا فيها جزء كويس، وان شاء الله هنستأنف آه الباقي، لان احنا مش فاضل لنا كتير ونخلص الماتيريال. يمكن محاضرتين ثلاثة ولا حاجة. كل ده كنا بنتكلم الفقرة الثالثة. خلصنا شوية materials material types. آه، ليه كده؟ ليه كده يا محمد؟ يعني غريبة، يعني غريبة اللي انت كاتبه يعني. عايزين نكمل. خلصنا الماتيريال تايبس وبدأنا ندخل في الماب تايبس، الحاجات اللي بنحطها في الديفيوز، انواع مختلفة من الماب. والنهارده هنكمل كمان انواع، ولو اتبقى وقت ممكن ندخل كمان في بداية التكنيكس بقى، يعني ان احنا نابلاي المابس دي. احنا بناخد انواعها، وبعد كده التكنيكس اللي هنقدر نابلاي بيها المابس والماتيريالز اللي احنا شغالين فيها. وانا هعمل شير للسكرين وهوقف الشات. الصوت بيقطع، الصوت بيقطع. في حد بيقول الصوت بيقطع. الصوت كويس. طيب يبقى اللي عنده صوت بيقطع يا ريت يعمل ريفرش. وانا هشير السكرين بتاعتي، و اتاكد بس منكم ان انتوا شايفينها، وبعدين هقفل الشات. هو لسه بيعمل initializing، فهنستنى بس دقيقة. المفروض ان ثانية واحدة اقفل بقى الحاجات اللي ملهاش لازمة عشان ما تاخدش من الميموري. تمام كده. طيب المفروض دلوقتي ان احنا نكون شايفين السكرين. الناس شايفة السكرين؟ طيب كويس. خلاص انا كده هقفل الشات ونركز مع بعض. اوكي. طيب النهارده يمكن هنتكلم في حاجه كنا اتكلمنا عن مبادئها في مره قبل كده، اللي هي الريفلكشن، وازاي نقدر نعمل انعكاس او نعمل ندي للماتيريال، سوري، للاوبجكت بتاعنا ماتيريال يعكس لي الحاجات اللي حواليه، يبقى فيه زي مراية شوية. احنا كنا اتكلمنا فيه بسرعة قبل كده، وقلنا ان احنا عشان نعمل الحكاية دي مش بنحط الماتيريال بتاعتي او يعني مش بنسكنها في الديفيوز، احنا بنسكنها في الريفليكشن شانل من التاب بتاعت الماب زي ما هنشوف دلوقتي. وقلنا ان في طريقتين اتكلمنا عليهم، اللي هم الري تريس و ريفلكت ريفراكت. اتكلمنا عليهم بسرعة كده، بس النهاردة هنتكلم عليهم بتفصيل اكتر، وهنقول كمان طريقتين كمان ان احنا ندي للماتيريال بتاعتنا او للاوبجكت بتاعنا ماتيريال يعكس فيه صورة الحاجات اللي حواليه. ودي على فكرة بتبقى من الحاجات المهمة قوي، مش بس لما يكون عندنا حاجة معدنية او حاجة مراية. لا، احنا ساعات بيبقى مثلا في ترابيزة معمولة من الخشب، والخشب ده يكون متلمع، يعني بيلمع قوي، او مثلا ارض باركيه بتبقى بتلمع، او بتبقى عاطيه انعكاس بس مش مبينه تفاصيل الحاجه المنعكسه، بتبقى بلير شويه، بتبقى منغمشه، مش مبينه تفاصيلها زي ما يكون مثلا انعكاس على حاجه معدنيه. ودوت هنشوف
دلوقتي بالتفصيل ازاي ندي حاجة انعكاس واضح وانعكاس منغمش وكذا طريقة، وكل طريقة الحاجات الفوائد بتاعتها وازاي نستخدمها. نبدأ مع بعض. انا عندي هنا زي ما انتم شايفين هنا عبارة عن حطين وارضية وتي بوت محطوط له ماتيريال. اللي احنا عايزينه ان احنا هنخلي الارضية دي تعكس اللي حواليها. هنبدأ نشتغل بكذا طريقة. اول حاجة هنفتح طبعا الفندر عشان نشوف المنظر قبل اي انعكاس عامل ازاي. وطبعا زي ما اتفقنا ان احنا يعني انا هسكت اثناء ما هو بيعمل ريندر، علشان لما بيعمل ريندر ممكن يخلي الصوت يقطع، فاثناء الريندر انا هبقى ساكته. فيعني لو حد شايف الدنيا في ريندر ومفيش صوت ما يتخيلش ان الصوت قطع. انا هكون ساكته علشان الصوت ما يبقاش فيه قطع وما تسمعوش كويس. زي ما احنا شايفين هنا المنظر قدامي ان الارض لونها جراي، منعكس عليها الظل مش الرفلكشن. الظل قلنا ان الظل دوت عشان يظهر كده محتاج حاجتين. محتاج ان الارضيه دي تبقى بتريسيف الشادو، ومحتاج في نفس الوقت ان التي بوت دوت يبقى بيسند شادو. يعني عشان نلاقي ظل يبقى لازم يكون في شرطين متحققين، ان الجسم بتاعي يبقى بيبعت شادو بيوقع ظل، والجسم اللي بيستقبل الظل ده يبقى من خصائصه برضو ان هو بيستقبل الظل. ودي طبعا بتبقى في البروبرتي زي ما احنا اتكلمنا في القصة دي قبل كده. طيب احنا بقى عايزين نعمل ايه؟ عايزين ندي للأرضية دي ماتيريال تخليها تعكس التيبوت والحطين اللي حواليه. هنقفل هنا ونبدأ نفتح بقى الماتيريال اديتور بتاعي اهو. وهنلاقي هنا دي الثلاثة ماتيريالز المستخدمة. دي بتاعة التيبوت، ودي بتاعة الحيطة، ودي بتاعة الفلور. انا بس عشان اطمئن قلبي كده الدنيا واضحة والصوت واضح، مفيش تقطيع مفيش ديلاي مفيش اي حاجة، كله تمام. طيب الحمد لله نكمل. طيب جميل. هقفل وهنكمل مع بعض. خلاص هبدأ دلوقتي احاول ادي بقى ايه المادة او الطريقة اللي تخلي فيه انعكاس. هنروح فين دلوقتي؟ دي بتاعت الفلور اهي. هروح مش هدي حاجة في الديفيوز. هدي فين؟ هدي في المات هنا اهو، واروح رايحة على الريفليكشن، والنان دي هروح مختارة فيها اول حاجة اللي هي reflect refract اهي. تمام. طيب هدي الاول بقى الباك جراوند التشيكر دي علشان الدنيا تبان شوية، وهلاقي انها بقت يعني تقريبا مش باينة، فانا لانها زيادة قوي فانا هقلل المية دي، هخليها هخليها 50. تمام. فبدأت تبان شوية. انا على فكرة حطيتها في حتة غلط، انا حطيتها في حتة غلط. انا هعمل سواب واقول اوكي. ايوه كده. انا حطيتها في الريفراكشن بدل في الريفلكت، معلش يعني ضغطت غلط، فطبعا ادتني المنظر الغريب ده. لان طبعا موضوع الريفراكشن ده قصة تانية احنا اتكلمنا فيها. الريفراكشن غير الريفلكشن. الريفلكشن هو الانعكاس، الريفراكشن اللي هو زي كده فقاعة الصابون لما البابلز اللي الولاد الصغيرين بينفخوها. لما ينفخوا البابلز دي بتبقى طايرة في الهواء وجواها صورة الحاجات اللي محيطة جواها.
فدي قصة تانية خالص كنا اتكلمنا عنها وممكن نبقى نراجع عليها مرة بعد كده. فأنا هحطها في الفلاكشن وهبدأ أبص كده على المنظر. اهو خلاص كده خلص ريندر. بنبدأ نشوف انعكاس للتي بوت وللحوائط كمان على الأرضية. طيب لو احنا قللنا شوية ال 100% دي هنخليها مثلا 50% وهنعمل ريندر تاني. طيب هنا هنبدأ نلاحظ ان الصورة بدأت تطفي شوية، يعني كأن اللمعة بتاعت الأرضية بدأت تطفي شوية. بس خدوا بالكم من حاجة، في فرق ما بين الصورة تطفي وان الصورة تزغلل تبقى فيها بلور شوية. البلور ده بيتغير مش من هنا، احنا مقدار اللمعة او مقدار قوة الانعكاس بنغيره من القيمة اللي قدام كلمة reflection. لما خليها 50% يعني قل درجة انعكاس بنسبة 50%. انما لو احنا عايزين الصورة تبقى طالعة مزغللة شوية دي بتبقى من حتة تانية. اما انا بدخل في اضغط بقى على الريفلكت ريفراكت هلاقي في حاجة هنا اسمها بلور. البلور هنا هي المسؤولة عن الزغللة. بدي قيمة كبيرة شوية، هدي مثلا 15 وهرجع اعمل ريندر من تاني وهشوف هيبقى شكلها عامل ازاي. تمام. الموضوع بقى مش بقى الانعكاس نفسه قل، ده كمان وضوح الصورة نفسها، وضوح تفاصيلها ومعالمها، وضوح الصورة نفسه بدأ يقل. يعني انا كمان بقى تخيل لو اديت مثلا ايه 30 وهعمل ريندر تاني. شايفين قد كده الصورة بقت يعني مزغللة خالص، مش باين تفاصيلها. ف بيديني احساس ان الأرضية ما هياش ناعمة قوي، لأنها لو ناعمة قوي ممكن تديني انعكاس نقي، إنما لو هي فيها خشونة شوية فبتديني انعكاس منغمش بالمنظر ده. طب ده بالنسبة لل للرفلكت ريفراكت. قبل ما ندخل في اللي بعده ممكن نسأل ايه الأخبار واضحة كده؟ طيب طيب باشمهندس حجازي بيكتب حاجة. الشير مش موضح الفروق. اه هو يعني هي طبعا لان
فرق البلور ده. اه بالظبط، هو الواحد لما هتجربه هيبان قوي. لا، فعلا ده متوقع طبعا ان الشير ما يبينش الفرق ده، لانه بقى صعب ان هو يبقى باين من النقل والشير وكده. طيب احنا لازم طبعا الكلام ده تجربوه بايديكم. هنكمل مع بعض. هنكمل. هناخد بقى، هنطلع تاني فوق وهنعمل رايت كليك على الريفلكشن ونعمل كلير عشان يبقى نان تاني، وهنختار بداله، هنختار البري تريس ونشوف المنظر عامل ازاي. طيب اول ملاحظة بنلاحظها في الري تريس ان هو بياخد وقت اطول في الريندر، وده علشان الكالكوليشنز بتاعته معقدة يمكن اكتر من الريفلكت ريفراكت، لان هو بالظبط زي ما يكون بيمشي ورا. تخيل انت مخرج مثلا راي، يعني يسموه ايه، شعاع، مخرج شعاع من الجسم وبتخليه يمشي لغاية لما يخبط في الجسم اللي بينعكس عليه، وبعدين بيرد ويروح الناحية التانية ويشوف لو في انعكاس هيحسبها ازاي. فيفضل الحسابات دي شغالة لغاية لما تديني الصورة النهائية. فعشان كده هو بيتميز بحاجتين: اول حاجة وقت الريند بتاعه اطول شوية من الريفلكت ريفراكت. والحاجة التانية ان الانعكاس هنا لو تلاحظوا هيبقى الانعكاس هيبقى كلير اكتر، يعني هيبقى واضح و يعني يعطيني احساس الانعكاس بشكل انقى كتير من الريفلكت ريفراكت. لا ومش كده كمان، يعني ممكن الحاجة برضو اللي تصبرني على ان هو وقت الريندر بتاعه اطول شوية، ان هو فيه خاصية مهمة قوي. الخاصية دي اللي هي ايه بقى؟ اللي هي حاجة اسمها local exclude. يعني ايه؟ يعني ده بيسمح لي ان انا exclude او استثني او استبعد حاجة من الاليمنتس اللي عندي في الصورة او في السين من انها تنعكس على الجسم ده. يعني احنا لو شايفين دلوقتي الارض عكسة صورة كام حاجة، عكسة صورة التيبات وعكسة صورة الحطين اللي محطوطين دول. ادي تيبات، وادي الحيطة اليمين وادي الحيطة الشمال. لا انا ممكن ادخل واقول له انا مش عايز الحيطة الشمال تطلع، فهم ايه، فاتحة انا اللوكال من هنا من الباتن ده اللي هو اللوكال اكسكلود. هيتفتح لي، هلاقي قدامي الويندو دي، هلاقي مرصوص هنا الاليمنتس الموجودة في السين بتاعتي. هروح مختارة مثلا الوول ليفت، اول ما اعمل دبل كليك عليها بلاقيها راحت الناحية التانية، اتشالت من هنا وراحت هنا، وهنا مكتوب عندي exclude، يعني دي مش هتبان. اول ما هعمل اوكي وهقول له ريندر من تاني، شوفوا بقى المنظر هيطلع عامل ازاي. تمام، اللي احنا شايفينه ان في انعكاس لصورة التي بوت اهي و... وانعكاس للحيطة دي، والحيطة دي مفيش انعكاس ليها. طبعا الخاصية دي مش موجودة غير بس في الري تريس، ان انا اقدر استثني element من الاليمنتس الموجودة عندي في السين من انها يحصل لها reflection على الاوبجكت بتاعي اللي انا عامله له ان هو يعمل reflection. خلاص،
ف... فدي من الحاجات المهمة اللي بتخلي ال ال اللي هو ray trace ده من الحاجات المفضلة في الاستخدام في الانعكاس. طيب ايه تاني مهم؟ احنا عايزين الاول نرجع الحيطة تاني عشان اوريكم برضو حاجة من الحاجات في الموضوع ده. طيب انا لو حبيت اعمل بقى انه يبقى مزغلل شوية، اجيبها منين؟ اجيبها من الاتنيويشن. افتح هنا الاتنيويشن. الاتنيويشن ده اولا بي بي بيديني حاجات كتير. بيديني ان انا ممكن اعمل آه، زغلله شويه، وممكن كمان اغير في الطريقه اللي بتظهر لي بيها الانعكاس. انا عايزه الاول اعمل لكم ايه؟ عايزه ارندر الاول كده عادي. تمام. اوكي، انا عملت ريندر دلوقتي دوت من غير اي تغيير في الخواص الديفولت خالص. طيب انا علشان اوريكم بقى الفرق، انا هعمل كلوننج لصف، يعني للويندو بتاعه الريندر. من هنا هنلاقي فيه زي شخصيتين كده واقفين جنب بعض، كلون ريندر فريم ويندو. فانا دلوقتي بقى عندي اتنين اهم. اخلي دي اعمل لها مينيمايز، ودي لما هغير هيتغير في دي، والتانية هتفضل زي ما هي. فانا هعمل ايه؟ انا هعمل مثلا هختار مثلا انه يبقى الفلس بتاعي linear، وهغير الرينج هنا. هي دي الحتة دي مسؤولة عن التأثير اللي هو المزغلل شوية والكلام ده. فأنا هديلها مثلا 150، وهروح عاملة ريندر. تمام. هنفتح بقى اللي احنا عملنا لها مينيمايز اهي، وهنشوف الفرق ما بين الاتنين. انا عايزة ايه يعني ابين لكم اهو. شايفين قد هنا قد ايه كده هنا ال- الصورة بتاعتي واضحة الى حد كبير وتفاصيلها باينة. هنا الموضوع مختلف خالص. الموضوع هنا ان حصل عندي زي ما يكون في آم، ضباب كده، ضباب مغطي لي الجزء السفلي من او يعني يعتبر العلوي بقى لانها الصورة مقلوبة من الريفلكشن. فمش مبين لي قوي التفاصيل بتاعة الجزء القريب من الحتة اللي تحت، والتفاصيل يمكن باينة في الطرف ده. هنا لا، التفاصيل باينة كده كده زي بعضها. لو انتوا واخدين بالكم، اتأكد اول ان انتوا واخدين بالكم. آه، باينة الحتة اللي انا قلت عليها دي. يعني انا عايزة كانت باينة الجزء الفرق ما بين الاتنين. انا فتحت الشات. هو الناس سامعاني ولا ايه؟ باينة. طيب الحمد لله. هو ابو ادم. ابو ادم ده جديد جديد معانا. طيب اهلا وسهلا. انا عندي ابن اسمه ادم برضو على فكرة يعني.
طيب نكمل. طيب هنشوف طريقة تانية برضو. طيب الحمد لله، إن شاء الله تستمر معانا بإذن الله. طيب هنقفل شات تاني ونكمل مع بعض. برضو هنشوف ننزل ده ونشوف طريقة تانية للفلف عشان تشوفوا الفروق. هناخد مثلا exponential وهنروح برضو نعمل render. طبعا الفرق في اما اخلص. طيب طبعا الفرق في الاكسبوننشال واضح جدا زي ما احنا شايفين يعني. لو قارنا برضو بالاولاني اهو، يعني مفيش اي علاقة يعني. وبعدين هتلاحظوا كمان ايه، ان في طروف الارضية الانعكاس اكتر من في وسطها. فيعني هو بدي يعني كلمة exponential يعني بتدي إيحاء إن في جزء في حاجة كتيرة وجزء في حاجة قليلة. فهو في النص الانعكاس أقل بكتير من أطراف الأرضية، يعني ناحية الحيطان. الناحية الأرضية القريبة من الحيطان الانعكاس فيها عالي زي ما احنا شايفين. الناحية اللي برضه القريبة من طرف الصورة الانعكاس فيها عالي، إنما الناحية اللي في النص يكاد يكون الانعكاس فيها تقريبا مش باين خالص. فطبعا ده كله بيعتمد على انت بتعمل ايه السطح العاكس اللي انت بتعمله. يعني ان انت مثلا بتعمل انعكاس على سطح بركة المية بتاعتها يعني مش كلير قوي، غير ان انت تكون بتعمل انعكاس على أرضية رخام مثلا. كل حاجة منهم بتبقى آه، يعني مثلا دي ممكن تبقى انعكاس آم، على حاجة وفي ضباب مثلا في السين. فكل تأثير من دوت بيختلف حسب انت عايز تعمل الانعكاس دوت على ايه، او جاي من ايه، او الاتموسفير المحيط بالحاجة اللي المفروض تعكس دي عامل ازاي. طيب ده احنا اتكلمنا كده عن الري تريس وعلى الريفلكت ريفراكت. في بقى حاجات تانية خالص، بس احنا مش بنستخدم بقى الماب شانل. احنا بنغير اصلا ال الماتيريال بتاعتنا. احنا عندنا من اشهر الحاجات اللي احنا ممكن نستخدمها، اولا هنغير الستاندرد هنا. بدل الستاندرد هنستخدم ارت ديزاين، واحنا اتكلمنا عن الارت ديزاين ده قبل كده. ومن الحاجات اللي بتعمل انعكاس كويس اللي هو الكروم. لو انا اخترت كروم وخليني اخلي التشيكر بورد بره، هقفل هنا وهقفل ده برضو، وهحط هنا الكروم على الارضية وهقول له replace. حاضر replace، ويديني تمام كده. هنا اداني برضو الانعكاس، وزي ما انتم شايفين يمكن الانعكاس واضح الى حد كبير. طيب منين بقى في دي اقدر اعمل الزغلله او البلوري افكت ده؟ من الجزء بتاع الريفلكشن اعمل ايه؟ الجلاسينس هنا هنا واحد ده اعلى اماونت. فانا هعمل ايه؟ انا هقلل الاماونت شويه، خليها مثلا 0.7. اول ما هغير الاماونت وتبقى حاجة غير واحد،
هلاقي ان حاجة اسمها glossy samples دي بقت active. يعني لما كانت واحد، الجلوسي samples دي ما كانتش بتشتغل. ايه glossy samples دي؟ دي samples دي بتبقى برضو نوع من الحسابات بيعملها الكمبيوتر وهو بيرندر، علشان يطلع لك شكل الصورة أقرب حاجة للطبيعي. لما نتكلم في الريندرينج هنتكلم في موضوع السامبلز ده كتير، كتير قوي. فالسامبلز هنا أول ما بقلل الجلاسنس يبقى لازم باي ديفولت أزود السامبلز. فهخليها مثلا 7، وهعمل ريندر. طبعا اول ملاحظة لاحظتوها ان كل مادة وقت الريندر بيطول. يعني اقصر حاجة كانت عندنا اللي هي الريفلكت ريفراكت، زادت شوية في الري تريس لما بدأت استخدم الكروم في الاركان ديزاين. بدأت كمان الوقت يزيد شوية بشوية. فهنا زي ما انتم شايفين الافكت البلوري هو بدأ يظهر اهو. بدأت لو بصينا هنا، يا رب تكونوا بس شايفينها، في عند الدراع بتاع التي بوت بدأ يزغلل اهو. الناحية دي برضه نفس القصة، بدأت تزغلل. فهي دي المسؤولة عن البلارنس بتاعة الصورة لو انا عايزاها مزغللة شوية. طيب عندنا طريقة تانية ان احنا نعمل بيها ريفلكشن كده برضو. عندنا ان احنا نخليها بقى، نخليها ميرور. والميرور دي بقى نجيبها منين؟ هنجيبها هنا من الحاجات الجاهزة اللي هي بتاعت الاوتوديسك دي. هندور على اوتوديسك ميرور، اللي هي انا مش شايفه، انا عايزه الكلام ده يبقى فاهم كده. آه ميتال وده ميرور اهو. تمام. هنا بقى دخلنا في الميرور، برضو هنديله خلفية بالمنظر ده. وهن هنشوف الميرور بتاعتنا هتخلي. طبعا الميرور بتخلي اكتر حاجة فيها يعني الانعكاس بتاعها طبعا بيبقى very clear بالمنظر ده زي ما احنا شايفين. وبعدين ممكن بقى نبدأ نعمل شوية حاجات بقى ايه مختلفة بقى، ان احنا نعمل ميرور مثلا على التلاتة ونشوف المنظر هيبقى عامل ازاي. بدأ يديني طبعا تأثيرات مختلفة خالص. ممكن أرجع مثلا الأرضية بالمنظر ده واخلي الحيطان بس هي اللي ميرور.
فكده احنا نبقى طبعا ممكن ادي بقى الميرور اديها آه، لون شوية، يعني مثلا ايه، اديها لون على لبني شوية مثلا، اقول اوكي، ونعمل بلندر ونشوف المنظر عامل ازاي. تمام كده. طب يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا في 4 طرق ان احنا ممكن نعمل بيها ريفليكشن. اول حاجة ان احنا نحط في الريفليكشن channel من الماب channels، نحط فيها يا اما reflect refract يا اما نحط فيها ray trace. وقلنا ان ال ray trace بيتميز عن ال reflect refract ان هو في تحكم اكتر، الصورة بتاعته انقى. ممكن اعمل exclude لواحد من الاليمنتس اللي عندي في السين، الكلام ده مش متوفر طبعا في ال reflect refract. بس هو طبعا بياخد وقت اطول شوية في الريندر. ممكن عندي استخدم كمان ايه الارت اند ديزاين، دي ممكن استخدم فيها الحاجات الميتال اللي موجوده اوريدي، اللي هي البريسيتس بتاعت الميتال. من من احسنهم طبعا الكروم، لان هو بيبقى نقي وممكن يعكس كويس. وممكن لو انا محتاجه بقى ريفلكشن لدرجه المرايات، يبقى انا بستخدم البرو ماتيريالز اللي هي بتبقى اسمها او اوتوديسك كذا، يعني اوتوديسك ميرور، اوتوديسك ميتال، الحاجات دي كلها بروح للميرور وبستخدمها. دي تقريبا تبقى نظرة شاملة على لو انا عايزة الماتيريال بتاعتي تبقى عندها قدرة على آه، انها تعمل انعكاس. قبل ما اكمل في حاجة تانية ادخل في موضوع جديد، اسألكم آه، لو في حد مش فاهم حاجة، او في حد عايز يعلق او يدي سؤال او whatever. كله تمام ولا ايه؟ الناس سامعاني اصلا؟ طيب مفهوم لغاية دلوقتي؟ طيب انا عايزة بس افتكر معاكم المرة اللي فاتت احنا كنا خدنا الجريدينت، خدنا الجريدينت صح؟ وقلنا ان في آه، طريقتين للجريدينت اللي هي ار جي بي تنت، وقلنا الكلام ده ولا ايه؟ حد فاكر؟ هو ليه ما حدش بيرد؟ يا شباب الدعم الفني، حد فاكر احنا خدنا الجزء الجريدينت ولا لا؟ الجريدينت اللي هو زي اللي في الفوتوشوب، خدناه؟ طيب كويس. طيب احنا اللي ما خدناهوش اللي هو الكالر كوريكت، مش كده؟ الكالر كوريكت ما خدناهوش صح؟ ما خدناش الكالر كوريكشن مش كده؟ لا ما خدناهوش. طيب خلاص يبقى ايه، نتكلم فيه بقى دلوقتي. طيب هنفتح بقى فايل جديد خالص.
يعني هنقفل الشات ونفتح والكالر كوريكشن من الفوتوشوب. خليني بس اعمل هفتح آه، بس تمام كده خلاص. آم، انا بستخدم الكالر كوريكشن ليه؟ الكالر كوريكشن بستخدمه لما يكون عندي مشكلة في الألوان بتاعة الماب اللي أنا بشتغل بيها. يعني اشتغلت في صورة معينة وألوانها فيها مشكلة، ألوانها عايزة تتصلح، ألوانها مش عجباني وعايزة تتغير خالص. ده لازم أعمل لها كالر كوريكشن زي بالظبط فكرة الكالر كوريكشن في الفوتوشوب. أنا عندي طريقتين للكالر كوريكشن، بس قبل ما أبدأ أقول لكم الكالر كوريكشن في يعني طريقة طبعا هي دي مش المفروض تستخدم خالص. هوريها لكم دي كل فرق ما استخدم طرق الكالر كوريكشن. ثانية واحدة. هبدأ افتح برضو الماتيريال اديتور و هاخد فيه آه، السامبل سلوت الأول. مثلا آه، خليني أروح فين. لا بسم الله. images اهي وهكذا. دي مثلا اهي تمام. وكمان هبدأ أديها بامب. بامب دلوقتي. خليني أطلع فوق وهبدأ أوكي بص هنا أكمل ده. هبدأ عايزة أعمل اللي ممكن في الديفيوز 50 في ظهر لي اللي أصلا في بايظة كده. أنا عايزة أبقى نفس الصورة بنفس تفاصيلها بس تبقى بألوان تانية. فأنا هاخد سامبل كتير تانية وهعمل إيه بقى؟ بدل ما هروح حاطة الصورة بتاعتي على الديفيوز شانل هروح حاطة حاجة تانية في الديفيوز شانل. هحط إيه؟ هحط حاجة اسمها
ار جي بي 10 اهي. خلاص، هفتح هنا هلاقي منظر غريب، هلاقي الثلاث الوان الاساسيه اللي هي الار جي بي، جنبها في باتن بتاع الماب. هو ده بقى اللي هحطه بقى، وافتح اروح على البيت ماب، واروح على نفس الصوره بتاعتي، واروح و سوري، خليني اعمل سيلكت عليه و تمام اهي، اتحطت اهي. طيب انا بقى عايزه اديلها الوان تانية بس افضل شايفه نفس التفاصيل، بعمل ايه؟ هرجع فوق بقى للالوان دي وابدا افتح واغير في الالوان اهو. شايفين كده الفرق؟ يعني انا لو نزلت بقى شويه كده بالدرجه عشان تخف شويه اهو. اوكي تمام. الفرق هنا ان انا استخدمت لون ازرق بس التفاصيل بتاعتي واضحه جدا. يعني احنا لو فتحنا كده وفتحنا كده، الفرق هنا ان انا ما وصلتهاش للون الازرق، فضل في عندي التشبيحات الحمراء باينه، وفي نفس الوقت بدات كمان تفاصيل التشبيحات دي تروح، يعني الخطوط هنا بدات تبقى مش باينه. انما هنا انا غيرت اوريدي اللون كله واحتفظت بكل معالم الصوره بتاعتي. فهو انا لو عايزه اغير الوان الصوره، يبقى انا ما اروحش احطها في الديفيوز وابدا ادي للديفيوز لون وبعدين اخف شويه ظهور الصوره، ظهور الصورة من على الديفيوز. لا، أنا بحط في الديفيوز حاجة اسمها RGB 10 وأبدأ أغير الألوان زي ما أنا عايزة. أنا ممكن بقى أبدأ يعني أدي بقى إيه، ألوان خالص، أغير خالص الألوان، الألوان الدنيا أهو احنا وصلها كلها قد كده باينة. اللون نفسه الألوان تفاصيلها اتغير. تمام. طيب عندي طريقة تانية، في عندي طريقة تانية يمكن أكثر تفصيلا من الموضوع ده، حاجة اسمها color correction بقى. الcolor correction ده بقى بيديني يمكن يعني تحكم أكتر كمان في الألوان هنا أهو. sorry standard، باخد الماتيريالز color. أنا مش هنا أصلا، أنا حطيت فين صورة أصلا اتلخبطت، حطيتها في الديفيوز. في الديفيوز باخد الكالر كوريكشن تمام، والباتن اللي بحط فيه الصورة اللي هناك اللي فوق ده، اختار منه بقى ايه انا عايزة صورة فيها كذا لون عشان الفرق بقى يبان اكتر. خليني اعمل اول فورمات حاجة فيها الوان كتير، مثلا زي دي مثلا فيها الوان كتيرة، احطها. خليني اهي. خلاص. طيب دي بقى ارجع فوق هنا وابدا العب بقى. الالوان الكتيره دي ممكن اغير فيها. اولا انا عندي تحكم في الهيو والساتوريشن. ادي الهيو لما بزوده زي ما انتم شايفين المنظر بيتغير خالص في كل الالوان، لما بقلله كذلك اداني درجات تانية خالص. الساتوريشن، الساتوريشن اللي هو درجة تشبع ال اللون، يعني اخضر اخضر يا دوبك كده شامم الاخضر، ولا اخضر ملعلع قوي ويعني شارب اللون الاخضر قوي. وده كله طبعا يعني على آه، كل درجات الالوان يعني. خلاص. ممكن ادخل يعني اغير بقى بادفانسد لدرجات يعني تفاصيل اكتر. ازود البرايتنس مثلا
هنا سوري، انا كده بقلل البرايتنس لان بالماينس. هنا بزود البرايتنس، يعني بديها اضاءة اكتر. تمام. الحاجات دي لو حد فيكم، والكونتراست، الكونتراست كذلك اهو. تمام. الحاجات دي لو حد فيكم شغال فوتوشوب هيبقى very familiar معاها، هيبقى واخد عليها كويس. ممكن ادي تنت يعني ادي درجة لون مثلا، ادي على مزرق شوية، طبعا مش تبقى باينة قوي عشان السترنس لسه زيرو، فهدي على مثلا ايه، ازود شوية، يبدأ يدي درجة شوية اهو. فالتحكم هنا بيبقى اكثر تفصيلا من التحكم في الار جي بي تنت، فدي بتديني آه، يعني اقدر العب فيها كويس قوي. تمام. وتفضل طبعا برضو تفاصيل الصورة عندي باينة جدا، من غير ما تبدأ تدوب، او يعني تبدأ تختفي، او ملامحها تختفي. فدي من الحاجات الكويسة اللي احنا ممكن آه، تفيدنا في حالة ان انا بستخدم ماب، وانا مش راضية عن الالوان بتاعتها، بس عايزة اعمل لها تغييرات. ممكن طبعا، ممكن اخدها هي اغيرها في الفوتوشوب قبل ما اشتغل، بس لو ما حصلش انا ممكن اغيرها وانا بشتغل في ال 3 دي ماكس. ده بالنسبة لل الكالر كوريكشن. قبل ما نكمل ايه الاخبار؟ الدنيا واضحة؟ طيب الحمد لله. طيب منين منين جبناها؟ حاضر اهي. آه، احنا ادي واحدة فاضية اهي. الديفيوز شانل، بدل ما احط فيها صورة، بكليك هلاقي طبعا المابس كلها اهي قدامي. بختار منها، يا اما تحت هلاقي هنا لو نزلت كده هلاقي ال RGB tint اهي. تمام. وبدل RGB tint انا ممكن اختار الكالر كوريكشن، يعني انا بحطها اول ما بكليك على الباتون الصغير اللي جنب الديفيوز شانل، فبتفتح لي الماتيريال ماب براوزر. بختار من الجزء دوت اللي انا عايزاه، زي ما قبل كده حطينا فيه الحاجات اللي هي البروسيجرال اللي قلنا انها زي مثلا السيلولر وزي الماربل، الكلام ده قلنا اخر مره. فكل الحاجات دي بتتحط في الديفيوز شانل. تمام. طيب آه نكمل برضو مع بعض. عندي بقى حاجة اللي هي composite. احنا كنا خدنا حاجة اسمها composite في ال ال الماتيريال. خدنا الكومبوزيت ماتيريال لو تفتكروا. سكارت، اوكي. خدنا الكومبوزيت ماتيريال. النهارده بقى هناخد الكومبوزيت ماب. الكومبوزيت ماب يمكن ألطف شوية من الكومبوزيت ماتيريال، لأن احنا يعني بتبقى أوضح واستخدامها أسهل. يعني أنا بنصح لو أنت محتاج تستخدم كومبوزيت، وهنا كلمة كومبوزيت يعني ماتيريال مكونة من أكتر من
من حاجة فوق بعض، وعايزين نفرق هنا ما بين الماب channels عشان دي قصة تانية خالص. الماب channels هنا آه، بتبقى كلها في الآخر تأثير على الصورة الواحدة اللي أنا مستخدماها، سواء بديها بامب، بديها ريفليكشن، بديها أي تأثير. إنما الكومبوزيت ماب هنا بقصد إن أنا بستخدم طبقات من الصور. هوريكم دلوقتي example على الكلام اللي أنا بقوله ده. آه، هنفتح هنفتح فايل جديد، ثانية واحدة، نعمل ريست، وهحط كيوب، أعمل كيوب، تمام، وهبدأ أشتغل عليه. آه، ال- أول حاجة هعملها إن أنا هفتح الماتيريال إديتور، وهبدأ أحط في الديفيوز شانل، هحط حاجة اسمها كومبوزيت ماب. الكومبوزيت ماب دي بتبقى عبارة عن إنها بتسمح لي زي بالظبط الفوتوشوب بشتغل بلايرز، هي دي بالظبط بتشتغل بنفس الطريقة، إن أنا بحط لايرز فوق بعضها وأقدر أتحكم في كل لاير بالتفصيل. ممكن أعمل لها color correction، ممكن أحركها من مكانها، ممكن أعمل لها whatever I want كحاجة مستقلة بذاتها، بس في الآخر بيظهروا كلهم فوق بعض. فهبدأ هنا إن أنا أول حاجة هروح أحط هنا عندي اتنين مش عايزين نتلخبط فيهم، واحدة أنا بحط فيها الصورة، والتانية بحط فيها ماسك لو أنا عايزة أحط فيها ماسك. بس سيبنا من قصة الماسك دلوقتي، خلينا الأول نحط الصورة اللي احنا عايزينها. هنفتح البيت ماب هنا، وهبدأ هختار لكم حاجة آه، هنروح هنا على آه، ال ال الفابريك دي، هي دي أنسب حاجة ممكن نستخدمها. آه، ممكن أستخدم دي. اوكي، تمام، خلاص. وبعدين بعد كده آه، دي دلوقتي محطوطة اللاير هنا، حاجة اسمها add new layer بلس كده على زي ورقة، فبتتحط لي لاير كمان. انا عايزة احط لاير كمان، هحط لاير هدور على بينج او تارجت فايل. وبينج او تارجت فايل الناس اللي يمكن تشتغل فوتوشوب آم، آه، تعرف. خلينا ندور على بينج اهو. تعرف يعني ايه بينج او تارجت فايل؟ ان هو بيبقى فيها حاجه اسمها الفا تشانل. الفا تشانل هنا يعني الالفا تشانل عباره عن ايه؟ انا عايزه اصغر ده كده عشان ابدا اتكلم معاكم. ناخد وندي كده ونبدا نفهم. بقى دي مش دي المفروض، ثواني بس اختار الصوره الصح. دي مثلا، خليني كده. طب دي انا عايزه واحده تبقى مظبوطه. لا، واضح ان مش دي. طيب خليني اروح فين؟ آه عايزه واحده تنج تكون فيها صوره شفافه. ثواني كده. لا دي لا دي مش شغالة. طيب خلوني أروح في حتة تانية كده، ثواني.
وبعدين هقول لكم بالتفصيل انا عملت ايه دلوقتي. خلوني اروح فين. بسم الله. آه. آه. لا. بس المفروض نشوف all formats. اه ده مش هنا. ده هي. اه لا هنا. اه. اه هو ده. تمام كده. انا هاخد اللوجو ده، ايوه بالظبط كده. تمام. طيب. آم، الأول خلوني بقى أخد دي كمان بالمرة اللي أنا كنت عايزاها. أوكي. اه. طيب خلوني أرجع تاني هنا. ليه ده مش باين؟ الله. طيب خلوني الأول أسألكم. آه، فكرة الألفا تشانل الناس عارفاها ولا مش عارفاها؟ عشان بس أنا هعمل enable صح. طيب الألفا تشانل يا جماعة، انتوا فاهمين قصة الألفا تشانل؟ طيب أقول لكم موضوع الألفا تشانل. دلوقتي صورة في الدنيا العادية معاها داتا. يعني هو ده التعريف المبسط ليها، نفس الموضوع معقد أو مش معقد يعني، أكتر من كده شوية. في ثلاثة شانل والأخضر. في صور تانية بيبقى ليها شانل رابع اسمها ألفا تشانل، اللي هي الشانل الخاصة بالشفافية. يعني ايه شفافية؟ يعني فيها، يعني والكمبيوتر بيقراها بين الحتة دي مش ده. يعني لما تيجي تبص على الصورة الحتة دي ما تشوفهاش. بي بيميزها الالفا تشانل دي، بيميزها احنا لو فرقنا الانرجي دي فيها اللي انتوا شايفينه ده لون اهو اصفر، ولون اسود. الكمبيوتر بيقرا لنا الاسود ده ملوش وجود. يعني اللون الاسود ده اقراه ان هو
شفاف. طيب لو كان الاسود ده رمادي هيقراه ازاي؟ ده سؤال. لو اللون الاسود ده بدل ما هو اسود لون رمادي هيقراه ازاي؟ حد ممكن يتخيل الإجابة تبقى ايه؟ احنا قلنا ان الاسود بيتقري ان هو شفاف، والابيض علشان برضو ايه نبقى واضحين، الابيض بيتقري ان هو معتم تماما. نفس فكرة الماسك بالظبط كده. الاسود شفاف خالص، الابيض معتم خالص، والرمادي او درجات الرمادي المختلفة بتبقى اسمها semi transparent، يعني يتدرج في الإظهار والإعتام. ايه اللغة العربية للإعتام فعلا، يعني يبقى نص شفاف كده، يسموها semi transparent. ف... ف... فاحنا لو فتحنا بالمنظر ده كده اهو، دي اسمها clay alpha.
السلام عليكم. السلام عليكم. الصوت كده سامعني؟ معلش اضطريت افصل النت خالص وادخل تاني. الصوت واضح مش بيقطع؟ طيب الحمد لله. طيب عايزين نكمل تاني اللي احنا كنا بنقوله. طيب الشاشة شايفينها؟ شايفين الشاشة بتاعتي؟ طيب خير. طيب فهمنا قصة الألفا تشانل يا جماعة، إن هي بتبقى شانل رابعة. تعيدي جزء الألفا تشانل؟ حاضر حاضر حاضر. طيب من تاني نقول موضوع الألفا تشانل، عشان ده من الحاجات على فكرة المهمة جدا جدا في ال أي حد بيشتغل في حاجات جرافيكس، لأنها مهمة. سواء هتشتغل حاجة طباعة، حاجة ويب، حاجة حتى 3D، whatever هتحتاجها الألفا channel دي من الكونسبت المهمة قوي ان احنا نفهمها، عشان هنستخدمها كتير قوي. هي دي اللي انا عايزة اوريها لكم. ثانية واحدة اهي. طيب دلوقتي نرجع تاني نشرح موضوع الالفا شانل. هنقول ايه؟ بنقول ان في عندنا 3 شانلز اساسية لأي صورة، اللي هي اللي فيها الألوان الأساسية، اللي هي الأحمر والأخضر والأزرق، اللي هي من الخلط بتاعهم بيطلع لنا آم، باقي الألوان. واحدة يا جماعة. طيب بيطلع لنا الخلط بتاع الالوان بتاعنا. في شانل في تشانل رابعه بتبقى مسؤوله عن مقدار الشفافيه اللي في الصوره بتاعتنا، اذا كان فيها اجزاء شفافه خالص ما بتطلعش، سواء في الطباعه او لما بركبها على اي صوره تانية ما بتطلعش. الالفا تشانل دي بتشتغل بالتكنيك الاتي: تكنيك الابيض والاسود ودرجات الرمادي اللي ما بينهم. الابيض الكامل ده بيبقى معتم 100%، ما بيبينش اللي وراه خالص. الاسود الكامل بيبقى شفاف 100%، يعني بيبدأ يبين شوية من درجات الحاجات اللي وراه. الالوان الرمادي اللي ان بتوين بتبدأ تبين شوية شفافية آه، بقدر يعني مثلا الرمادي الغامق بيشف اكتر بكتير من الرمادي الفاتح. يعني كل ما تقرب من الاسود كل ما تشف اكتر، كل ما تقرب من الابيض كل ما تشف اقل. عايزه اعمل لكم كليك هنا على الالفا تشانل، هتلاقوا ان الالوان اتحولت لابيض واسود ودرجات رمادي. احنا قلنا ان الابيض اللي في النص ده معتم تماما، مش هيبين اللي وراه خالص. طيب اللون الاصفر خد درجه ايه؟ خد درجه من درجات الرمادي الفاتح، يعني هيشف بنسبه صغيره، مش هيشف كتير، لان الرمادي الغامق هو اللي بيشف كتير. الاسود ده هيشف خالص، هيبين كل اللي وراه. تمام. فدي قصه الالفا تشانل. مفهومه؟ طيب الحمد لله. خلاص. يبقى انا بضغط عليها انها تبقى اوف هتشوف الالوان، بضغط عليها تبقى اون هشوف الالوان كلها اتحولت لي للدرجات ما بين الابيض والاسود والرمادي. يبقى احنا دلوقتي اللي هو الابيض ده هيبقى معتم تماما، مش هنشوف خالص اللي وراه. الاصفر ده اللي هو لما ضغطت على الالفا تشانل اداني سنة رمادي، هيبين لي بسيط من اللي وراه. اما الاسود خالص دوت هيبان كل اللي وراه. تعالوا بقى نشوف الكلام ده في الحقيقة. احنا دلوقتي انا
هقرب دي كده شويه الدنيا. ما تقوليش انا لوجو الأرض ايه ايربورت تقريبا هتقرب إيه؟ الو، الصوت راح. لا حول ولا قوة الا بالله. رجع تاني ولا رجع؟ طب الحمد لله. اللون الابيض اهو، اللون الابيض مش مبين اي حاجه خالص من ورا، مش مبين اي حاجه من الدرجات الازرق اللي وراه دي. اللون الاصفر شافف سنه على اللي وراه اهو، مبين شويه بسيط. واللون اللي كان هنا اسود خلاص كأن ملوش وجود، مختفي، فمبين تماما الجزء اللي وراه. واضح كده؟ وضحت حته الالفا شانل؟ وضحت؟ طيب الحمد لله. طيب الالفا شانل بتبقى موجوده في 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 فورمات من اتنين، يا دوت تارجا، يا دوت بينج. خلاص. البينج شغال، يعني او سوري التارجا هو الاكثر مناسب لل 3 دي ماكس اكتر من البينج فايل. فالتارجا فايلز هي يعني الاثنين سواء التارجا او البينج الاثنين بيحتفظوا ليهم الفا شانل، بس ال 3 دي ماكس شغال اكتر مع التارجا دوت تارجا دوت تارجا. اوكي خلاص. نقفل بقى ونكمل شغل عشان في لسه قدامنا شوية شغل كتير في البتاعة دي عايزين نخلصه النهاردة. تمام. طيب ايه تاني بقى؟ انا عايزة اعمل اقرب شوية كده واعمل قص، وهرجع بقى ايه لدي. بلاقي هنا حاجة ظريفة جدا اسمها الجزء دوت اسمها blending mode. البلندنج مود ده برضو لو حد بيشتغل فوتوشوب موجود فيه، ومن الحاجات اللي مهمة وليها تأثيرات جامدة جدا. البلندنج مود ده بيديني طرق مختلفة اقدر اخلط لاير بلاير تانية. طبعا الطريقة الاولانية اللي هي النورمال يا دوبك انا بحط دي فوق دي وخلاص. انما الطرق التانية من البلندنج بتديني طرق للخلط، يعني مثلا كالر هنا شايفين ادتني تأثير، يعني تأثير حلو قوي بالمنظر ده اللي انتوا شايفينه ده. انا عايزة برضو اقرب لكم شوية الدنيا تقرب او تقرب شوية علشان آه عايزة الفه كده شوية اهو. تمام. طيب خليني فاتحة برضه. ندي مثلا حاجة مثلا زي السوفت لايت، اداني تأثير تاني خالص. حاجة مثلا زي الديفرنس برضه لايت. في عندي مثلا ايه الكالر بيرن برضه تأثير مختلف. كل واحدة من دول بتديني تأثير مختلف حسب انا عايزة الخلطة بتاعة اللايرز تبقى ازاي. طيب احنا عايزين كمان نحط لاير ثالثة، هنحط من هنا add new layer، وهنحط بقى ايه هنحط، هنرجع تاني هنحط ال تكست بقى اهو. حطينا تكست، بس التكست ده طبعا لا هو بالمقاس المظبوط ولا هو بالدايركشن المظبوط ولا باللون المظبوط. يعني احنا عايزين نعمل فيه شوية تغييرات عشان يتحط يبقى صغير، يبقى محطوط مش مايل كده، ويبقى لون تاني. وهنحطه فين؟ هنحطه على
النقطة البيضة اللي في النص او الدايرة البيضة اللي في النص. هنعمل ايه بقى؟ اول حاجة ان احنا التايلينج ده لازم يكون، انا عايزة اتأكد بس ان انتوا سامعيني. لسه سامعيني ولا حصلت مشاكل؟ طيب الحمد لله. طيب اول حاجة علشان نصغر بقى الكلام ده هنغير ستايلينج، هنزوده، هنخليه مثلا 4 و4، 4 هنا و4 هنا. طبعا هم كده كتروا، فاحنا هنشيل التشيك مارك اللي قدام التايلينج، خلاص فبقت واحدة اهي. لا انتوا كده الدنيا هتبقى صغيرة قوي، خليني اكبر هنا عشان تشوفوا كويس. اهو، خليني اجيبها كده عشان تشوفوها كويس، وهنبدأ نعمل ريندر من تاني اهو. اهو طبعا هي هنا محطوطة في المكان الغلط، وكمان محطوطة باللون الغلط، انا مش عايزاها بلون ازرق، انا عايزاها بلون تاني. خليني ايه، افتح بقى الماتيريال اديتور واروح فوق، امسك هنا الجزء ده، عندي هنا الحتة دي اسمها color correct this texture، هفتحها وهبدأ اغير اللون بتاعي. كده راحت على purple، انا عايزاها لا بلاش، خليني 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 اروح هنا اهو. خدت اللون الاحمر، وهزود الساتوريشن عشان يبقى الاحمر زاهي شوية. خلاص، يبقى انا كده غيرت اللون. فاضل ايه؟ فاضل اني اعدلها، وفاضل اني ازحزحها واحطها في مكانها الصح. هطلع فوق كده تاني علشان اعمل كليك عليها هي نفسها بقى. لا انا اللي وداني في الكاركتر كوركشن، انا عايزة اروح للصورة نفسها اهي. تمام خلاص. آه، اول حاجة هدي في الانجل بتاعتنا، انا عايزة اعدلها، فهدي للدبليو وهدي 45 درجة اهي، اتعدلت اهي. عايزة تتزحلق لتحت شوية، فهبدأ في الفي، هبدأ انزلها لتحت اهي، عمالة بنزلها لتحت اهي. تمام اهي، تقريبا كده انزلها سنة واحدة كمان وخلاص. كده كويس. تمام، يبقى انا كده عملت ايه؟ انا صغرتها بان انا غيرت التايلينج، غيرت الزاوية بتاعتها من ال W، وغيرت مكانها من ال V. اوكي، طب نشوف بقى المنظر كله على بعضه ونشوف يعني فاضل ايه نظبطه في الموضوع ده. هنبعد كده شوية هنا، نقفل بقى ده كده ايه، ونعمل ريندر للصورة كلها سنة كده صغيرة عشان نعمل ريندر بقى الموضوع كله. طيب اللي احنا ملاحظينه هنا ان دلوقتي انا عندي مشكلة، انا عندي ان انا آه، اللوجو ده محطوط على الثلاث نواحي، انا عايزاه على ناحية واحدة بس، الناحية دي بس. طب اعمل ايه؟ لازم اغير طريقة المابينج اللي محطوط بيها اللوجو ده، او المحطوط بيها الكلام ده كله. فلازم احط يو في دبليو مابينج. فاكرين اليو في دبليو مابينج اللي بنحطه بنحطه على آه بنحطه على الاوبجكت هنا من الموديفاير ليست. فاكرين الكلام ده ولا نسيناه؟ انتوا نمتوا ولا ايه يا شباب؟ طب سامعيني؟ طيب انتوا رحتوا فين؟ الشات مقفول؟ لا مش مقفول ولا حاجة. طيب فعلا سوري سوري يا رضوى معلش. طيب احنا عايزين نعمل ايه بقى؟ عايزين نخلي اللوجو ده في وش واحد بس من الكيوب.
يعني احنا منين ما دورنا الكيوب هنلاقي اللوجو ده في كل حته. احنا عايزين نحطه في وش واحد بس. طب نعمل ايه؟ دلوقتي اللوجو ده مكون من حاجتين، مكون من الكتابه ومكون من اللوجو الاصفر. خلاص، يبقى احنا عايزين الكتابه واللوجو الاصفر يتعمل لهم مابنج ان هم يتعرضوا على الوش وبس. طب نبدا نشتغل. طيب اول حاجه هنعملها ان احنا هنروح للبوكس بتاعنا وهنروح عاطين له UVW مابنج اهو. خلاص. المنظر كده بقى شكله غريب خالص. احنا عايزين نعمله ايه؟ عايزين نعمله طبعا بلانر، لان انا عايزاه في الوش بس، يبقى انا عايزاه بلانر. بس البلان اللي محطوط عندي، او البلين اللي محطوط عندي محطوط باصص لفوق، انا عايزه الفه. يبقى انا هعمل ايه؟ هفتح الجزم بتاعه وهروح لفاه 90 درجه، وعشان اظبط 90 درجه من هنا هعمل له سناب. هعمل له سناب ب 90 درجه عشان في كليكايه واحده اهو اتعدل. خلاص. طيب خلينا رندر كده واشوف الدنيا بقت عامله ازاي. one يا تحت اهي. خليني اجيب انا زقتها لتحت. هي صحيح انا ما كنتش يعني شايفه غير لوجو واحد، بس حصلت لي مشكله دلوقتي. حصلت لي مشكله ان انا دلوقتي ال الكيوب كمان بقى، انا عايزه المربعات دي تظهر على كل الجوانب. انا بقى ممطوطه، يعني بقت البلانر بقى على الاثنين. الحل ايه بقى دلوقتي؟ لو ما عرفتوش انا هزعل منكم، لان احنا اتكلمنا في النقطه دي قبل كده. اعمل بوكس على ايه؟ لا قول لي بقى بالتفصيل. لا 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 لا, لا. هو البلان صح، بس البلان صح لحاجة معينة ومش صح لحاجة تانية. طب اتصرف ازاي؟ يعني البلان صح للوجو، بس مش صح للماتريال المحطوطة على البوكس. يبقى ايه الحل؟ ها؟ لو ما افتكرتوش هزعل منكم جدا. نروح للتشانل. ايوه ايوه، باشمهندس حجازي الوحيد اللي افتكر. يا نهار ابيض. التشانل ماب ونعمل ايه يا باشمهندس؟ ها؟ خلاص طالما انت اللي افتكرت يبقى انا ايه يعني، قولها لي للاخر بقى. ايوه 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 تقريبا مظبوط كده. يبقى احنا اول حاجه بس اللي محدش افتكرها ان احنا هنحط يو في دبليو مابينج تاني، يعني هنحط موديفاير تاني فوق ده، ونخصص كل واحد منهم لواحده من المابس دي. خلاص. يبقى انا دلوقتي اليو في دبليو مابينج هنا اهو. هبص هنا الماب تشانل بتاعته واحد، وهروح اتاكد ان الماب تشانل بتاعت سواء اللوجو الاصفر او الكتابه الحمراء الاثنين هياخدوا الماب تشانل واحد. وهروح حاطه بقى واحد تاني كمان يو في دبليو. ثانيه واحده يا جماعه. ثانيه واحده بعد اذنكم. آه هنروح نعمل يو في دبليو ماب تانية اهي، وهنختارها بقى بوكس، وهنديها شانل ونسميها ونديها رقم 2. نرجع بقى دلوقتي على الماتيريال اديتور من تاني ونفهم بقى مين ياخد 1 ومين ياخد 2. هنطلع فوق هنا، فوق خالص بقى نطلع لدول بقى. ده وده هياخدوا البلانر، وده هياخد الايه؟ البوكس. يبقى ندخل في دي
ونخلي ال الماب شانل بتاعته 2. خلاص، ونطلع فوق وندخل في دي، هي المفروض باي ديفولت انها 1، ودي برضو باي ديفولت انها 1. يبقى كده المفروض الدنيا تكون اتظبطت. بصوا بقى كده اهي اتظبطت، ما عادش في عندي اي لوجو في اي حتة تانية، اللوجو بقى هنا بس. خلاص. وبقى ليه؟ لان ده واخد يو في دبليو مابينج بلانر، انما البوكس نفسه اهو مظبوط، الرسمه بقت على كل الجوانب لان هو اخد يو في دبليو مابينج بوكس. وفهمنا ان دوت التشانل بتاعته ليها رقم، وده التشانل بتاعته ليها رقم تاني، فالدنيا بقت واضحه ومفهومه. جميل كده. مفهوم كده يا شباب؟ طيب هاي الحمد لله. مصطفى انت حاضر معانا من الاول ولا لسه داخل؟ لسه داخل مش كده؟ الناس اللي جايه متاخر. طيب هو كده عموما احنا يعني انا تقريبا قلت اللي انا كنت عايزه اقوله النهارده، لان ان شاء الله بقى من المره اللي جايه هناخد بقى التكنيكس بتاعه المابينج. صعب ان انا ابدا بيها النهارده لان هي كذا حاجه مرتبطه ببعضها. تكنيك المابينج بقى اللي هي يو في دبليو مابينج دي واحده منهم. في تكنيكس تانية كتير قوي هنقدر نطبقها. آه، آه، ان شاء الله من المرة الجاية هنبدأ نتكلم في تفاصيلها. و... و... والنهاردة كده نكون غطينا الكالر كوركشن، وغطينا آه، الكومبوزيت، وغطينا ايه كمان؟ احنا قلنا ايه كمان النهارده؟ الكالر كوركشن والكومبوزيت، وايه قلنا حاجة كمان؟ اه، والريفلكشن. تمام. ما هي الار جي بي اللي هي الكالر كوركشن. تمام. طيب اي سؤال بقى؟ اي سؤال في الكلام اللي اتقال النهارده؟ شكرا جزانا واياكم. يبقى خلاص ان شاء الله بمشيئة الله تعالى هنتقابل يوم الاربع برضو في نفس ميعادنا من 1 ل3، وهنكمل مع بعض، وبإذن الله بقى ايه نشد حيلنا بقى الفترة اللي جاية كده شوية عشان احنا اتأخرنا. جزانا وإياكم، جزانا وإياكم، شكرا. وخلي الناس دايما عندها تفاؤل وأمل في بكرة، و... وإن شاء الله ربنا مش هيخذلنا بإذن الله. شكرا واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.